بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. صباح أو مساء الخير أينما كنتم وحيثما وجدتم. اليوم إن شاء الله راح نلتقوا في قناة أميمي دائما مع الوصفات المفيدة. بالنسبة للأخت اللي طلبت الوصفة باش تنحلها التعب والوهن تاع الحمل، كما وعدتها من قبل قدمت لها وصفة الشمندر. اليوم راح نقدم لها وصفة الرمان اللي هو عنده فوائد جمة وكثيرة بزاف. كما قرأتوا في العنوان، احصلي على عصير الرمان بأبسط طريقة وبأبسط آلة دون تعقيدات. أنا عندي هذه عصارة، عندها بزاف نعصر بها، مهنيتني هكذا 3 قطع. نظن باللي كاين بزاف اللي عندهم هاد العصارة هكذا. بكل بساطة راح نحصل على عصير رمان طبيعي كما كتشوفي. أنا قسمت حبة الرمان، كانت هكذا قسمتها على العرض. كما تلاحظي حتى التفل هذا تشدهولك. كما تلاحظي بأبسط طريقة راح تحصلي على أحسن وأروع عصير طبيعي. قبل ما تشربي أختي الحامل عصير الرمان وتتهني به إن شاء الله، راح نعطيك بعض الفوائد. أرجو أنك تسمعيها بأذن واعية. فوائد الرمان للحامل، خاصة للحامل، هو مفيد طبعا لينا للناس الكل، ولكن الحامل دائما نخصوا لها عناية خاصة. قلت فوائد الرمان للحامل. الرمان كما نعرفوا يحتوي على كميات كبيرة من الألياف، وهي تعتبر مهمة للحامل، واللي راح تساعدها على الوقاية من الإمساك. كما نعرفوا الإمساك راح يؤدي بعد الشر للإجهاض. كذلك عصير الرمان يرطب الجسم، جسم الحامل، ويمدها بالكثير من العناصر، منها فيتامين ج أو الفيتامين سي اللي راح يساعدها على امتصاص الحديد الموجود في الغذاء. كذلك فيتامين كاف الضروري لتخثر الدم طبيعي، ويساعد على زيادة قوة العظام. كذلك حمض الفوليك والبوتاسيوم، واللي هما عنصرين مهمين في حياة الحامل خاصة. كذلك الرمان مقوي للمناعة بصفة عامة. والكثير من فوائد الرمان اللي كما نقولوا لا تعد ولا تحصى، اللي لو كان نعددها مانيش راح نخلص اليوم من الفيديو. المهم هو أنك أختي الحامل خذي الرمان بأي طريقة، وربي يكمل حملك على الخير ويرزقك الذرية الصالحة. وفي الأخير ما تنسايش كما استفدتي انتي، أفيدي غيرك بأنك تدليه على قناتنا، هكذا راح تعم الفائدة على الجميع. وإلى اللقاء في فيديو آخر مفيد إن شاء الله.